تعالوا معنا اليوم بدنا نسوي اختراع جديد اسمه مثلثات الفلافل. هلا آخر مرة احنا عملنا فيها الفلافل، فرح نحط لكم الفيديو مشان تحضروه. بس بدنا نبلش هلا بالاختراع الجديد. اخذنا براءة اختراع وممتاز الوضع صار. مرتي بعد ما عملت تخصصها بالصيدلة مشت صارت هلا معلمة فلافل ومعلمة مثلثات الفلافل. ونمسك هون شوية بقدونس، شوية كزبرة، وبنخلطه مع المية لحتى يصير سائل سائل. ليش بنسوي هيك؟ حابين نسوي عجينة لونها أخضر شوي غير عن الباقي، مشان لما تشوفها تقول إيه كيف سويتوا هالعجينة يا شباب. هيك سويناها، حطينا كزبرة، شوية بقدونس، صفيناه. طبعا غير إنه لونها أخضر، الفوائد اللي فيها ممتازة، يعني جاي منها طازة. الفوائد الفيتامينات كله داخل من البقدونس ومن الكزبرة، وبتدخل طوالي بالعجنة. فاحنا كتير مكيفين عليها وطعمها كتير زاكي كان. المهم، هلا ليش عم نصفيها؟ مشان احنا بس بدنا اياها للون. حطيناها مع المية يعني عم ناخذ احنا العصارة تاعتها وعم نفلترها زي ما بيقولوا. فانت فلترها معنا. هلا نبلش نعمل العجنة تاعتنا. هنا بدنا نحط السكر الكويس، طبعا اي سكر بزبط ما في مشكلة. بعدين شوية خميرة زدتها بالموضوع. شوف كيف بتحلل، ممتاز. حركه وبلش هسه العجنة. تجيب شوية طحين، كل ما كان طحين بلدي كويس عضوي كل ما كان أحسن. وبتحط بيكنج باودر مع شوية ملح، بتبلش تحرك الوصفة لما الناشف كله يختلط. زدت لك شوية لبن، رجعها شغلها. شوف الضوء تبعها انت، اصفر ديسكو. حركها شوي لحتى يختلط. بعدين بنبلش هلأ نحط فيها الخميرة اللي كنا حاطينها من قبل مع شوية مي. ونزل الخلطة تاعت البقدونس والكزبرة معها. وهلأ بتبلش تشوف اللون تبعها بيصير على أخضر. وزي دايما حركها لحتى تصير تقدر تطلع الشعرة من العجين. زدت شوية زيت زيتون من فلسطين إذا بتقدر. إذا ما بتقدر أي زيت زيتون محلي بيكون أحسن من مش محلي، خلينا نحكي. وشوف محلاها، عجنة يعني من الآخر. هون طبعا على الفيديو يمكن مش مبين انها خضرة، بس يعني لما شفناها احنا بعينينا فكرناها طلعناها من الشجرة المطولة او من الحشيش. ومشان مرتي تبرهن لنا انه عن جد اخضر، راحت جابت الفلافل قبل ما نعمله طبعا، على اساس انه هذا اخضر وهذا اخضر. انا لسه مش مقتنع، بس مش مشكلة، مش مهم انا اقتنع، المهم انتوا تقتنعوا. فان شاء الله اقتنعتوا. نمسك العجنة نخليها ترتاح وبقصف نص وجهها مشان ننفسها. ونبلش حركها شوي ونجهزها لإيش نسوي. لأنه فيها خبز، هاي زي يعني معمولة زي القطن بس قطن أخضر، زي شعر البنات الأخضر إذا تتذكروه، هذاك كان يبيعوه عند المدارس. المهم قطعها 4 قطع، رد حطها خليها ترتاح، خليها ترتاح فرصة هيك. سوي الفلافل تبعك، هي الفيديو هون مشان نفرجيك. وسوي الحمص برضو بنحط لك اياه، واحد على اليمين وواحد على اليمين. وشوية مخلل، طبعا نوع المخلل انت شطارتك. احنا رحنا اشتريناه، بس لو كان خالي عارف بهالموضوع كان بيعمل لنا اياه، لانه هو شاطر كتير بالمخللات. زي ما بيحكوا شاوت اوت خالي سمير. المهم بتبلش تحرك العجنة لحتى تسوي هي الطابات تبعونك. 16 طابة عملناها من ال4 طابات اللي قبل. طبعا حجمها بيختلف من واحد لواحد. احنا هون رجعنا هذا المرق اللي حجمه بحجم بيستعملوه النمل قد ما هو صغير. بعدين تمسك الحمص وتحط الفلافل جوا مع المخلل كمان. انا بقترح يمكن تعديل على هاي الشغله، تحط فيها شويه بندوره. مرتي ما حبت تعجق الموضوع اول مره فما سوتها هيك، فهاي المره بس خلتها فلافلايه، شويه حمص، ومخللايه. شوف محلى يعني، كمان شويه بتنباع. يعني هي زي سمبوسك مثلثات. حركهم حطهم
يا اخي والله هدول المثلثات بذكروني بشغلات كثيرة. المهم، هيها شوف ما احلاها من جوا، احلى سندويشة فلافل تقدر تاخذها. طبعا مين حط هذا؟ مش انا، هذه شكله بنتي اللي حطتها. انه زاكي ولا مش زاكي، هي انا. هيك شوف كيف شوي شوي بصوركم عشان تشوفوه من جوا كيف براءة الاختراع هذا تزبط. وممتازة، دقناها زاكية، حطها واشربها مع شوية شاي. حتى عجبتني كتير، قد ما عجبتني كتير جبت لكم الوجه الأكبر. شوف ما أحلى منظره. وصحتين يا شباب فلافل.